احنا الحقيقة مطمنين، معناها جاهزية متاع وانا في مستويات محترمه ومحترمه جدا. بقينا ماك تعرف لابد ان نكونوا على الميدان حتى نحاول اول حاجة نشجع اعواننا، حتى نحاولوا ان نكونوا قراب لهم، حتى نعرفوا شنو هي الصعوبات اللي يعترضوهم في العمل اليومي نتاعهم، حتى يكونوا فايقين اكثر. ماك تعرفوا ما خاطر شهر رمضان عندك الصبغه الخاصه، ماذا بينا نبداو معاهم في الظروف اللي يعيشوها هما. جاهزيتنا الحقيقة مستوى معناها باهي جيد، يلزمنا نواصلوا، يلزمنا نحافظوا على اعلى درجات اليقظة، وذاك علاش موجودين هون. ان شاء الله فما كل خير نقولوا. Bang bang, Bang bang. Shot me down, bang bang. Bang bang. هاي شو ولا؟ Lui français bien. اه lui français. Lui عربي bien. عربي français. والله ذكرني في الوزير تاعها نفس الكلام الكل فيه. سبحان الله. هذاك في بالك لا تخيت. لا باش نجيك عندي. عندي attrapé par là où ça fait le plus mal. Du moins pour les hommes. ربي يستر. يقدر خير. والله ربي يحسن العاقبة، يعاود في الكلام وانا في الاخر. اللطف قبل لا تطاب تاع سوسة. الله لا يقدر عليك. تفكر هو يزغد من بلاصة لبلاصه. تفكروه. ايه ومنهم برا جاه. لا عطاك ربي مشى قال وين من العوان وين كذا، فهمتي؟ إيه. نفس الشيء. Bon, l'histoire se répète قال ماركس، une fois sous forme de comédie, une fois sous forme de tragédie, de tragédie. احنا قاعدين نعيشوا فاش في tragédie tragicomique, voilà. La comédie tragique ولا la tragédie comique. Comique, voilà. ما تنجمش تعرف بالضبط. ما السيد شو comédie tragique اليوم؟ Qu'est-ce que bon توا كلهم pourquoi pas moi يحبوا يظهروا، فهمت؟ قال لك خلينا نظهر، خلينا نبان. هو شفت خرجوا له تصويره حلوة هكا في Leaders. انا مصور باهي محمد الحامي، un grand que je salue par ailleurs. C'est un grand journal qui fait de très belles photos. فهمت؟ الحبيب السيد الى غاتي هذاك كيما قلت لك كي يدخل وحده في كرسي يجي ثاني تصويرته طلعت نتاع لا، يجي ثاني على الأقل. فهمتني؟ لا هذاك بن جديد يجي ثاني، هو يجي ثالث، يجي ثالث. Disqualifié. Disqualifié, voilà. Donc, C'est malheureux. ما كان حب يظهر تو كيما العروسات نتاع المهدويه، تشوف عروسات المهدويه حاجة أخرى، أي. حاجة غريبه، كل اللباس نتاعهم كل يبداو مصفين. انا نمشي مع الملك ما عادش نعقلها، ما عادش نفركس فيها، تقول شبيك عندك حرشه، نقول لها بنتي ما عقلتكمش كلكم تشبهوا بعض. جيت تلقى 200 امراة قاعدة، هذه على ما زالت صبية، صبية، أيوة. والاخرى مخطوبه، والاخرى معرسة جديدة. معرسه جديده، والاخرى عندها عندها ولد. ولد، أي. والاخرى عندها 10 سنين، ويبداو قاعدين مصفين، فهمتني، بداو لابسين كل اللباس هذاك وكل عينين، فهمتني، les yeux rapaces، أي. ويهبطوا يعملوا لك شطحات يا وليد عمي، شيء يهبل. احنا هكاك تو كلهم متصدرين كيما عراس المهدي، اما هذا مع عراس الطين، فهمتني، على الاقل عراس المهدي مزيان sont belles ولبستهم حلوة، فهمتني، وشطحتهم بنينه وعندهم des orchestres féminins تتصبح معهم للصباح وانت شيخ عامل جوست معهم، والرجال يعملوا الصف، فهمتني. الصف. لا راهو كي تشوف الزينة ذاك تستر، فهمتي، معناها قال الاخر تولي ماذا بك تنخ انت زاد وتدور في راسك كما يعملوا تولي عكاشة. كما يعملوا جماعة العكاره، أيوة. فهمتني. أيوة. Donc فهمتني، باهي بركة. احنا توا الناس كلها مصدره إيه. وماذا بها تعرس وماذا بها شكون يعرس عليها، كان مش في يعرس plaisir عليها. راهو في لا، اللاك. Voilà. أيوة. أعطيها، فهمني، quitte à être violé اعطيهم يقعدوا في المشهد، فهمني، وكهو c'est grave. يعني تعرف ان العصفوره جات البارح بحذا الشباك كي قالت لي سلم على مولانا وقل له راهو فكرون ما خلينيش نتعدى. اما تعرف شكون يحب يحطوها رئيس حكومة ولا إيه؟ أيوة. اللي ذكرته انت قبيلك قاعدين يعملوا في ال lobbying تو سي نجم الغرسلي il paraît قال لك هذايا comme quoi انسان fédérateur ويلم مع selon quels critères ما عرفناش. كان لم الحويات. والله ربي يهديك هو اليوم الصباح، الله غالب c'est كهو c'est bon. ان شاء الله نجم الغسالي، pourquoi pas, pourquoi pas, on aura tout vu dans ce pays. لا توا لا لا توا يقول قايل. Séquence fellinienne. الافلام نتاع فيليني هكا La nave va، عرفتها، Amarcord، الافلام الكلاسيكية نتاع néoréalisme. ايوه، لكن توا بال logique، logiquement نبداو نحكيو على واحد نجبدوا بالطليان، توا مش المفروض نتبعوا l'opinion زاد publique un peu، نشوفوا شكون العباد اللي ناجحة على الاقل في المنظور في الراي العام؟ مش لازم نجيبوا نجموا يا خويا، علاه ما نحطوش مفيده؟ اولاد مفيده، ولا علاش مفيدة كشخصيه؟ كيك سي الحبيب يفهم. Elle campe bien ses rôles معناها. لا وتوا لا، وشفت الطلعة الجديده، الطلعة اللي عملها وزير زعما الحوكمه؟ اه ريتو. مسيب 20 واحد، فهمتني؟ ويدور في البالتي وشريكه الهيدوق وصاحبه مسيبين ويدوروا في الوزارات. انت وقتاش جيت؟ وقتاش مشيت؟ وقتاش تمشي؟ عندك قفة تقص المعدنوس قداش؟ ويحكي فيها الراجل، il se prend au sérieux réellement، وهابطين عليها هكا في ال table، حكوا عليها في التلفزة ونشرات الاخبار، والسيد معناها وتوا عاد هو بعد هذا الكل يخرج، فهمتي، بالطوموبيل نتاعو يبدا يكرس في البلاد وحاسب روحه باي لمحال ايام بكري، فهمتني؟ ما باي لمحال كان كي يبدا يكرس في تونس يبعد الناس الكل، حتى الكياسات يفرغوها، فهمتني؟ مش يتعدى هو شنو باي لمحال، هو le bey présomptif du trône اللي باش يشد بعد الاخر، هو اللي يمشي المحل. سيدي قال لك عمل 20 واحد يدوروا على الموظفين نتاع تونس الكل باش يشوفوهم قبل الخدمه، وسط الخدمه، وسط الخدمة واخر الخدمه. وبداوها زعما بالوزارة نتاع الحوكمة والحكايات هذه، وقال معناها هو شهد شاهد من اهلها ولا شهد على روحه. شو كيفاش هي في الايه الكريمه؟ قالوا: ومن تلك التي بيمينك يا موسى؟ قال: تلك عصاي اتوكا عليها واهش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى. بالله العظيم ثم مآرب اخرى، هم شادين العصا هذه، ما قالوا: تلك عصاي توكلوا عليها وهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. مآرب، كي تقرا خبرك هذا تقول راهو هذا قبل انا كنت صغير جلوسنا ليلة كانوا يسموه المعلم مولمو، فهمتني؟ هوفوت بواني، بورقيبه. بورقيبة كان يقول اغسلوا ساقيكم في العشية، معناها y avait une fonction didactique هكاك. وقتها كانت الشعوب مازالت مريشه وما عندهمش. ايوه، خارجه من كنت في تونس ثم كان الدواش وواحدة ب 20 فرنك تدخل للدوش، y avait des maladies، وكانت ملوا خارجه من الغبن ومن الاستعمار. اليوم رجعوا لنا جماعة بركة اقف، سقم روحك، استراح، استعد، هز راسك وشرب كرشك، وغسل خشمك، امشي، اجا انبطح، العس عليك، وقت جيت، وقت مشيت، كيفاش تكلمت. لا مش هكا الاداره. توا سي العيادي جاي من المجتمع المدني، ومفروض معناها لو اعطى modus operandi، طريقه جديدة في التعامل مع الشان السياسي. في وزير مخرجها وتاب تكتب وجرايد مهبطه، فهمني، و des networks معناها قاعدين يحكيوا عليها، وتلفزه واخبار وحكايات، n'importe quoi. يا راهو le ridicule ne tue pas، c'est vrai، اما du sublime au ridicule il n'y a qu'un pas. حط شد هذه من عندي: le ridicule ne tue pas، mais du sublime au ridicule il n'y a qu'un pas. خطوة صغيره، تلقى روحك ملي كنت sublime تلقى روحك تعرفوا كلي شيخ وجا حتى وهرة وجا العرس ولحلح اكثر من اللازم، il a pris un verre de trop، من بعد يولي ضحكه، فهمتي؟ هكاك هما ضحكه sans prendre un verre de trop، على خاطر هما من الزبيبه يوليو يلعبوا في الماليف كي طاح الزنقة رحمه الله عليه، فهمتي؟ n'importe quoi ces gens-là. هذه الحكومة وهذه البرامج، والناس الكل تو دز يجو معناها ما كيفاش يقولوا des hanches et des mains باش يوصل هو الاول، فهمتني؟ ويدفي روحه هو رئيس الحكومة الجاي. c'est une catastrophe اللي باش يصير على حساب هذا، c'est une catastrophe، على خاطر c'est la théorie du somme nulle. باش ندموا ضعيف مع ضعيف مع ضعيف، نعطيو مجمع الاسفار كما قلت، وباش نعطيو encore une fois ça va enfanter un monstre. le sommeil de la raison engendre des monstres، قال غويا. اليوم ما عادش ما ثماش ناس عاقله. الناس العاقلة تقول اختاروا فلان، اختار يا سيدي شو القصير اختاروه يا اخي، راح الحكومة هو c'est un concours. exactement. لا، ويزينا من العباد اللي جاية من برا. الشدي قريب العام، والله الشدي c'est un grand homme، ربي يطول في عمره. هذا عمل في interview نحكي معاه، قلت له هو لو صعيب الشادي. اي هكا. هو déjà كان ministre، c'est pour ça اللي اختارني انا، المرة الوحيدة اللي اختير معناها pratiquement ministre sur concours، mais un concours d'excellence، فهمني؟ مش معناها واحد كي شادي القليبي. شادي القليبي مشى قرا في السوربون، قرا عند ليفي بروفنسال. ليفي بروفنسال اسمه يلعب، كانك يقول ليفي بروفنسال بدي قشعر ce que je واش قرا عباد. ودوك مشى يقرا، نهار بوه قال له جاني سي المسعدي محمود يرحمه وخلى لك برايه، وهاني برايه دسيتها لك في برايه. قال حليت برايه في باريس، حب يقرا médecine هو. قال حليت هكا قريت. قال له محمود المسعدي قرا، خاطر قرا المسعدي، قرا في الصفقيه، قرا شادي القليبي. قالوا ال médecine ماهيش باش تهزك باش تحرر بلادك. Pourtant on avait des médecins كي دنقرلي ولا كي معناها les grands médecins الحمزوات، معناها باش حمزة وغيره، qui étaient des militants وحاجه كيما هكا. قال له ولا توحيد بشير. قال له لا، مشى قرا العربية عند Lévi-Provençal. Lévi-Provençal يكتبوا اسمه العباد تو في جوجل ويقراوا les revues qu'il faisait. Lévi-Provençal في قيمة Georges Balandier و Foucault، معناها حاجة كبيرة ياسر، فهمتني؟ Lévi-Provençal تلميذ، فهمتني؟ شوف هذاك le grand. وتوا الاخرين ها شنو؟ هاي تفضل، شنو عندك؟ تو قل له عندي علاقات مع فلان وعندي مع فلان وكمبان كبير وعندي ارتباطات بفلان وفلان وغيره وهكاك، ويرضى عليه البجبوج ويرضى عليه الخنوش. او الغنوش. والخنوش ولا exactement. الاصغر معناها. الاصغر لا فاهم، فبحيث ايوه. فهمني، ولا يحصل عاقبة مسكينه تونس encore une fois. لا توا. مسكينه، اش قاعد يصير؟ توا الاتحاد الوطني الحر يقول من كان فما وزير من نداء انا ما نشاركش، ولات معناتها صراعات quoi. الاتحاد الوطني الحر ما حبش يمشي يقابل البجبوج الابن، ما هو مش بجبوج الابن كبير عليه، معناها شو اسمه، حافظوه سميهم. ابن ابيه. ابن ابيه، voilà. كما زياد ابن ابيه، حبش ابن ابيه، معناها ما حبش يمشي له لانه فك له وزير le seul ما مشاش، وابن ابيه قاعد شفته، معناها استقبل الغنوش واستقبل الجماعه، مشاو له دعوه متلازمة الغنوشي ومعاه الابعاوي ومعاه نور الدين بحيري وغيره، ومشاو له دعوه متلازمة جماعة نعمان فهري، جماعة ياسين ابراهيم، مشاو كيف كيف زاد. وهو معناها الفاتق الناطق يصول ويجول، في يده الصولجان وحطت ساقيها في كيفاش في الكاب ويديه في الدمان ويحكم، فهمتني؟ Il s'érige en véritable chef maintenant. Donc il y a des gens حتى في l'idée قال لك de quel droit il s'érige en chef ce monsieur-là. من اللي جا هو صارت لهم مصيبة ولو قاع مصفصفا دقت على خاطر هو، على خاطر sa petite personne، حزب كامل. إيه حتى هما زاد من الاول زاد سفيان ils ont cédé معناها. Bien sûr، مشاو معاه كلهم مشاو. Un pour te dire اللي هو توا il est de toutes les combinaisons، فهمني؟ Mais هو ماهوش قال على فتك العام انا الرقم الصعب في معادلة الشرق الاوسط، هذا الرقم المايع في المعادلة السياسية التونسية، على خاطر on est mal parti، on est mal parti، سامحني. لا زاد حطت veto par exemple على سعيد العايدي ولا على ناجي جلول، يقول القائل اليوم ينجموا زوز وزراء هذوما معناها من الاسامي اللي تحترم، حتى كانت كتطرح كان باش يخلفوا الحبيب الصيد، تقول انت يعرفوا المنظومة من داخل ويعرفوا شنو هو دواليب الحكومه، واذا اكثر حكومة قعدت بعد الثورة الى ما اخر ذلك، ما يجيش على خاطر pour faire plaisir تقول انت راشد الغنوشي ولا الحسين العباسي ولا الحافظ قايد سبسي نحيوا عباد كانت نجم تكون هما عندهم un profil باهي. اي bien sûr، هو تو شوف في المشكلة احنا عندنا papier خرجناه اليوم في la presse، نقولوا على اسمه la quadrature du cercle selon BCE، selon باجي قايد السبسي، فهمت؟ Le nouveau chef du gouvernement يلزم يعجب اولا البجبوج، ثانيا النهضه، ثالثا النداء، رابعا اتحاد عام تونس في الشغل. الله الله. هذا صاحبه بالحلاوه ويعجبهمش، تصور ويمكن حتى الجبهة الشعبيه. معناها c'est mission impossible، فهمت كيفاه؟ والباجي s'érige maintenant puisque رمى البومبا ودقدق حبيب الصيد. ويدافع عليه d'ailleurs رضا بالحاج، شفت البارح في فرانس 24. Qu'est-ce que ça donne؟ Ça donne وانه الباجي قايد السبسي il est maître des cérémonies، même si la constitution ما تعطيش السلطة هذه، لقى روحه de fait، فهمني؟ انا الفاتق، انا الناطق، je suis incontournable. C'est un grand coup fait par le بجبوج. C'est bien بالنسبة لي هو اللي الامام تاعو، d'accord. هل المصلحة Mais c'est mal pour le pays. انت قلت شكون يحطوه رئيس حكومة تمشي الامور؟ على الفم عليه اجماع من هذا الكل. تجي في الليل بعد شغال فترة. مفيدة. مفيدة، مفيدة نحطوها رئيس حكومة، انا je suis pour، واولادها نعطيهم بعض الوزراء. Tout à fait، علاش لا؟ ما دام حافظ الحاكم بامره. حافظوه. حافظوه، bon.